سياق ولا بلاصة ما يعرفوهاش. اه OK. عندنا طريق ندخلوها الغابة، راك فاهم؟ ايا من بعد كي نخرجوا juste عند الديوانه تاع اسبانيا، راك فاهم؟ سما كي يكونوا جايين في الطريق ما يشوفوناش، يشوفونا غير كي ندخلوا عليهم، راك معايا؟ وكي يكون البحر طالع المروك ما يقدروش يخرجوا، la marine تاع المروك ما تخرجش لعندنا parce que عندهم matériel ماشي زعما كيما تاع اسبانيا ولا، فاهم؟ عندهم زودياكا حاطينها في الرمل، راك فاهم؟ alors كي يكون البحر طالع ما يخرجوش لعندنا. حنا نبروفيتيو l'occasion، نستناو البحر كي يطلع. هنا البحر يطول باش يطلع، خطره في الشهر، خطره في الشهر، يطلع 3 شهور، ça dépend. كيما عندنا شهرين ملي دخلنا مازال ما طلعش البحر، صحابنا مازال ما دخلوش، اللي دخلوا دخلوا من جهة واحدة اخرى، راك فاهم؟ sinon قلت لك كي يكون البحر طالع نجوزو حنا normal الطريق تاعنا كما دايرينها. دخلنا 26 واحد الحمد لله، ربي كما يقولوا ربي كان كاتب لنا ندخلوا، parce que داروها déjà من قبل هذه تاع الجماعة 26 و 28 Algériens وما خلاهمش يدخلوا في رمضان. علاش راك تسوفري هكذا باش تهرب من البلاد، علاش؟ parce que شوف، ما احنا حبينا نعيشوا كما يقولوا كانسان. انا ما حبيتش نروح ندير دراهم ولا حبيت نترفه ولا حبيت نطير ولا حبيت نعيش كانسان. جميع واحد كان زعما يشي عند دارو يرمي في الارض ولا يفتح paquet دخان يرمي، تربى يولي واحد يروح la poubelle، واحد يحترم قانون. الشاب الجزائري تاعو الحلم تاعو يشري دار و automobile ويتزوج، هذا هو اقصى حلم تاعو. كي ريحت انا في المغرب ريحت شهر و10 ايام، شهر و10 ايام هذوك جربت حدي اربع مرات، ثلاثة خطرات وما يحكموني في الماء، واحدة قريب الحق الديوانة، بقات لي ربي 50 متر باش ندخل، حكمتني la marine، ما كتب ليش ربي. درت في راسي بلي هاد اوروبا هذه ماشي نلحق ليها، بصح كيما يقولوا ربي كبير. خرجت من الدار في رمضان يا أخي. في رمضان باش تخرج من الدار تلبس sac à dos في وسط باباك ويماك صعيبة شوية، والحمد لله ديماريت من الدار المطار قرطاج تونس، تونس كازا. لحقت كازا كانوا جا عندي صاحبي مغربي، هذا امين، نوجه له تحية بزاف بزاف، نشكره هو بالاهل تاعو كامل parce que وقفوا معايا، يعني حسيت روحي راني في بلادي ما نكذبش عليك. هيا طلعنا لكاستياخو الفنيدق، الفنيدق هذه معروفة بالحرب. جيت لتما ما كنت نعرف حتى واحد، تلاقيت بصحابي تلاقيت تلاقيت بياسين صاحبنا. السلام عليكم خوتنا. الاول اللي تلاقيت به في كاستياخو هذا هو غيلاس. السلام عليكم. الحق كاستياخو هذه كانت بقات لي 4 ايام على العيد، ما الاول اللي لحقت فيه رحت ريسكيت سينا حد تاعنا ما كتب لناش ربي، جرى مورانا المخزن في الغابة، جرى مورانا. la période تاع العيد كانت شوية مزيره كي لحقت انايا. خلينا هذه بلاصات عيدنا مع خوتنا في المروك، عيدنا هنا في المغرب، في الجزائر عيدوا بالجمعة، احنا عيدنا بالسبت، زدنا صمنا نهار زيادة bonus. l'essentiel كي ريحت انا في المغرب ريحت شهر و10 ايام، شهر و10 ايام هذوك جربت حدي اربع مرات، ثلاثة خطرات وما يحكموني في الماء، واحدة قريب الحق الديوانه، بقات لي ربي 50 متر باش ندخل، حكمتني la marine، ما كتب ليش ربي. هنا قليل باش يطلع البحر في البلاصة هذه، قليل باش يطلع. وهذه تاع قضية البحر يطلع شغل يعرفوها غير اللي يجوا لهنا الكاسياخو اللي يفهموها، فهمني؟ parce que كي يكون البحر calme ما راحش تدخل لسبته، صعيبة، تكون صعيبة بزاف، mais كي يكون طالع راح تكون عندك كما يقولوا possibilité باش تدخل. حنا سنينا حتى طلعنا البحر، راني شافي كنا 26 جزائري، كان معنا واحد تونسي وزوج سواره. دخلنا هذاك النهار دخلنا 30 واحد، دخلنا ضربه واحدة وفقنا الله. احنا ما عملناش بزاف، عملنا بالك واحد 30 minutes 40 minutes. انا واحد شكريت عليها سبعة خطرات انا ما يحكموني في البحر يا اخي، في البحر من الجزائر او ولاد حومتي ولاد بومرداش ولاد بوديوم يعرفوني، سما كاين هضره يفهموا واش عانيت واش قاسيت في البلاد هذيك. حتى درت في بالي بلي ما راحش تصدق لي كاع. جا عندي واحد صاحبي جمال نوجه له تحية، هو اللي دعمني باش جيت المغرب، عطاني l'idée تاع المروك هذه اسهل حرقه في العالم. انا سيت بزاف، سيت كاع طرق، سيت passeport مضروب، سيت في بوطي، سيت فيزا، سيت كامل الطرق ما استطعتش. هنايا هذه سبته دخلناها صح احنا من الاخر سباحة وراحة. بصح علاش راك تسوفري هكذا باش تهرب من البلاد، علاش؟ parce que شوف، ما احنا حبينا نعيشوا كما يقولوا كانسان. انا ما حبيتش نروح ندير دراهم ولا حبيت نترفه ولا حبيت نطير ولا حبيت نعيش كانسان، عندي حقوق تاعي، عندي واجبات تاعي، فاهمني؟ شغل نعيش انسان بقانون، قانون كيما رانا هنا عندنا شهرين وحنا هنا في سبته. صدقني غير جميع واحد كان زعما يشي على الدار ويرمي في الارض ولا يفتح paquet دخان يرمي، تربى يولي واحد يروح la poubelle، واحد يحترم قانون، يجي جايز passage piéton يستنى حتى تجي كما يقولوا autorisation باش يجوز. سما هنا كي تلحق لنا اوروبا راح تعيش كانسان. واش اللي يخليك تكون مربي انا؟ الشيء اللي يخليك تكون مربي parce que تشوفهم بلي هما مربيين، فاهم؟ لازم.